انا حاط فلتر؟ والله ماني شايف من الشمس، العمى طلع مع فلتر. يلا بسيطه، ما تواخذونا يا شباب. صباح جديد ومشرق مع ست زينة، مصرة انه تعملنا نظام غذائي جديد بالبيت. هلا النظام الغذائي يتضمن اللي كوليستروله عالي ممنوع يحكي ويتمسخر. ما عم بحكي واتمسخر، بس عم بقول لكم النظام الغذائي الجديد احذروا شو يتضمن. يتضمن الصبح بنفيق نشرب قهوة، بعد القهوة بنتروق كل واحد من بيناتنا 6 او 7 بيضات. خلص اناناس. بعد ما نتروق 6 7 بيضات بينزل الكوليسترول عندك، بتطلع على الشغل حيوية ونشاط. تعالي. Morning. ليش شو هيدا؟ شفتي بس بالشمس ما انتبهت. بس Good morning. شوفوا الجمال. طب عن جد دقيقة. لك احترقت ايدي دقيقة. Guys انا صار لي ناطرة للست زينة ما بأثر فيك 100 شغلة تعملها بالحياة غير انك تنق. عم بحكي مع اخواتي بالمبدا، عم بحكي مع الست زينة انه يلا نمشي، ليك استووا الافوكا. طريو. طريو. اليوم بعمل لك. شو بتعمليني افوكا؟ بعمل لك. شو؟ بعمل لك شو اسمه؟ شو بسرعة؟ سلطة. سلطة هاي. بلا. Bye guys.